محمد راضي الليلي، اللي كان مقدم ديال الاخبار تقريبا قبل سنة 2014. وكانت جمعتنا واحد العلاقة ديال صداقه، بحكم انه الوقت اللي كان القناة الاولى كانت طرداته من المهمة ديالو ولا من القناه، فاختار انه يدير واحد مجموعة ديال اللقاءات تواصليه مع الناس، كيعرف بالقضية ديالو وهذه. المهم انا في اطار الخدمة ديالي كصحفي، يعني في الاول ما كناش فاهمين الوضع كيفاش داير، لان المعلومات كانت قليله، ما كناش عارفين السيد الافكار ديالو والنوايا ديالو الخفيه، ما كناش عارفينها. ولكن من بعد غتتضح الامور. بطبيعة الحال انا كنت تواصلت معاه عبر الفيسبوك ديالو. تلاقينا اول مرة باقي عاقل في سلا، اسمحوا لي نبدل ال position. تلاقينا في سلا وهضرنا وناقشنا الموضوع وداك الشيء. المهم السيد تيقول لك بان هاد الناس طردوني تعسفا وهادي، وبانهم ظلموني. وهو كيقول بان المديرة ديالو في القسم الاخبار اللي هي السيدة فاطمة البارودي، كيقول بانها كانت تتغير منه بحكم انه كان عنده ربما لغة ديال التواصل واعرة والسيد متمكن وكذا كذا كذا كذا، في حين ان الحقيقة اللي ما كيعرفوهاش الناس وان السيد كان كيقدم الاخبار بالمباشر. معناه يعني السيد ملي كتعطيه l'antenne مباشرة يقدر يدوز اي message. الخطير في الامر ان هذا السيد هذا ربما الناس المسؤولين كما تنقولوا شموا ليه الريحه، شموا ليه الريحة بانه متواطئ مع البوليزاريو. ويعني من الخطورة في مكان انهم يعطيوه ال direct، يعني الانسان يقدر في ال direct مباشرة يدوز لك اي message، وديك الساعة باش يدوز message في القناة العمومية الاولى في المغرب راه مسالة صعيبة. Alors شنو داروا لي هذا السيد؟ حطوه في قسم الاخبار، ولكن عطاوه التحرير بعدو على التلفاز، على البلاطو، يعني ما يقدمش اخبار، يولي يدير التحرير. مني عطاو التحرير السيد جعر، ما بغاش، حيح، دار مجموعة من الاحتجاجات باش يرجع يقدم الاخبار. وبطبيعة الحال الناس راه فاهمه علاش حيدوه، ماشي حيدوه عبثا، حيدوه لانه كانوا عارفين بان السيد ربما في لحظة من اللحظات يقدر يدوز لك اي message، وديك الساعة التبعات ديالو غتكون خطيرة جدا. مني حطوه في قسم التحرير، يعني السيد جعر وبدا كيدير شي حويجات باش انه يرجع يقدم الاخبار. مني ما بغاش يحمد الله، يعني يرجعوا للخدمة ديالو الاصلية، اللي حيت هو استاذ ديال التعليم الثانوي وكان خدام غير détaché في القناة الاولى. donc ردوا للتعليم. السيد ما قبلش، ما بغاش يرجع للتعليم. هنا بدات كتبان النوايا. انا شخصيا يعني ملي تلاقيت معاه شحال من مرة، يعني كانت عندي معاه حوارات مصوره، ومن بعد خطرات كنا كنتلاقاو هكا بشكل عادي كاصدقاء. يعني السيد ديما مشكاك، كيهضر معاك وراد البال. وحتى في واحد الخطرة باقي عاقل، كان جا عندي الصخيرات وصورت معاه واحد الحوار. وهنا باش تعرف الخبث ديال الانسان كيفاش داير، يعني صورت معاه انا بنيه حسنه باغي نساعدو، لان كان كيبان لي بانه مظلوم. فملي سالينا الحوار، يعني السيد ما تايقش، جا وخدا وطلب واحد السيد كان تما في قهوه، قال لي عافاك صورنا من هنا وصورنا من هنا، من جميع الزوايا. ربما بغى ياخذ عليا بحال هكا لا ذريعة، لا بحال ما انا ما لحش الحوار ديالو ولا شي حاجة، غيبقى شاد عليا يقول لهم راه شراه، ولا راك عارف الانسان يقدر يقول اي حاجة. ولكن السؤال اللي كان كيتبادر في الذهن ديالي انه السيد واحد 3 سنوات تقريبا ما كانش عنده راتب شهري، كان موقوف ليه ال salaire ديالو، حيت هو كان في التعليم ورفض انه يرجع للتعليم فقطعوا ليه ال salaire ديالو. Alors السؤال اللي كان كيتبادر للذهن ديالي، كيفاش هذا السيد ما عندوش salaire، ما عنده طوموبيل مرسيدس واحد ماركة غاليه، كيتنقل في المغرب طول وعرض، كيدير لقاءات تواصليه، وانا السلطة مخلياه، يعني ما منعوه ما حتى شي حاجه. واني باش تحرك بديك الطريقة يعني خاصك مصاريف، يعني الطوموبيل كتاكل ال carburant، باش عايش، باش تقري وليداتك، عندك الطريطه ديال l'appartement ديالك، يعني كاين بزاف ديال الحوايج. فهنا بديت كنشك بان السيد ماشي عادي. وحتى الطريقة كيفاش كيتعامل معاك ديما كما قلت لكم مشكاك، يعني كيتعامل معاك بحذر. فالسيد المهم انا كنقول مع راسي السيد راسل كاع الهيئات، الفرق البرلمانيه، الاحزاب، النقابات، حتى واحد ما وقف معاه، حتى واحد ما وقف معاه تما. بديت كنقتنع بان السيد راه وراه شي سر، والسر اللي كاين يعني كما وصلني عن طريق بعض المصادر هو ان السيد يعني شموا ليه الريحة بعربيه تعرفت، شموا ليه الريحة بان السيد ماشي طبيعي. السيد كيتعامل مع البوليزاريو، وكان من الخطورة في مكان ان كما قلت لكم انهم يعطيوه يخليوه في ذاك المنصب كمقدم الاخبار في 8:30 اللي كدوز بشكل مباشر. فانسان عنده نوايا مبيته او لا عنده انتماءات غير معلنة مع البوليزاريو، فكان طبيعي انه يقدر في لحظة من اللحظات يدوز لك اي message، وتما غتكون الورطة كبيرة ديال البلاد. فانا صراحة ملي مشى هو لفرنسا بدا كي انا une fois عرفت بانه بعدا بانه انفصالي، بلوكيتو sur place، ما بقاش عندي به حتى شي علاقة ولا شي اتصال ولا حتى شي حاجه. لكن ملي مشى فرنسا بدات كتبان النوايا ديالو، بدا في التصعيد ديالو بشوية بشوية حتى خرج لها نيشان، ولا كيسيد ولا كيدعم بوليزاريو ولا كيساندهم ولا كيروج الافكار ديالهم وهادي وهادي. ف انا صراحة اتصلت مباشرة مور داكشي، اتصلت بفاطمة البارودي واعتذرت ليها، قلت لها ودي سمحي لي بزاف، انا ما كنتش عارف هادشي هذا. فبقات كتضحك، يعني صافي ديك الضحكة راه قالت لي هانيه، ولكن كان الانسان خصو يعرف اشنو واقع. message صغيور ولكن فيه بزاف الحوايج. donc الناس ما كيلعبوش، الناس شموا الريحة ديال هذا السيد، شموا ريحه الخيانة ديالو للوطن ديالو. فانا ما كنعتقدش بان البوليزاريو غيكونوا اغبياء، لانه عارفين بان الليلي خان بلادو. من اجل ماذا؟ من اجل الدراهم ربما كان كيعطيو ليه. فهم هما براسهم ما عمرهم ما غيثيقوا فيه. هذه غناخذوها باليقين التام، عارفينه كما خان بلادو يقدر يخونهم حتى هما في اي لحظه. donc الليلي اليوم كيلقى راسو بحال شي لقيط في شوارع فرنسا. انا كنتاسف على اي لحظة جمعتني به كصديق سابق، ولا يشرفني حاليا انه يكون صاحبي، لان المشكلة الليلي اللي كان عنده مشكل مع اداره، انك تبيع بلادك على وداش؟ على ود انك عندك مشكل مع القناة الاولى ولا مع ادارة ديال التعليم، تبيع بلادك، ما يمكنش. فانا كنستحضر واحد الكلمة كان قالها لي السي عبد الكريم بونمر، اللي هو مستشار برلماني سابق، في واحد الحوار كنت جريته مع هذه شي 3 ايام، وعطاني واحد النموذج واعر صراحه، نقدروا نختلفوا معاه ولكن كيبقى نموذج واعر، هو ديال الزميل حميد مهداوي. حميد مهداوي تسجن 3 سنين، نقدروا نقولوا فيها شوية ديال الظلم، لان ربما الاحداث ولا السياق كيفاش تسجن كان فيها بزاف ما يتقال، ولكن مع ذلك مهداوي ما خرجش ومشى مع انفصاليين ولا مشى، بالعكس باقي دابا كيدافع على بلادو، وطني ربما اكثر من بزاف ديال المسؤولين. الطريقة باش كيدافع على بلادو ماشي قال هادو سجنوني راه غادي نمشي انا نخرج ونولي مع الانفصاليين ولا نمشي مع ما عرفت شنو. السيد باقي متشبث بمغربيته، بوطنيته، وزعما صراحة انا كنقول ليه شابو، لان داك الراجل ما تبدلش، ماشي بحال بزاف ديال الخونة اللي على ود سبب بسيط كتلقى بها بلاد على قدها. والخونه ماشي بالضرورة انهم يمشي مع البوليزاريو ولا يمشي مع شي جهه، راه كاين خونه هنا، مسؤولين خونه هنا في البلاد كيخونوا بلادهم. هذا كنهضروا على المسؤولين الفاسدين اللي كياكلوا رزق المغاربة واللي كيضربوا الصفقات لصالحهم في الحسابات ديالهم، هذوك تما راه كنعتبرهم انا خونه للوطن. انا اي مسؤول كيخون الثقة ديال الملك وديال الشعب وديال القسم اللي ربما كيأديه فهو خائن للوطن، ماشي غير الليلي ولا كاين بزاف منهم، غير كل واحد والطريقة ديال الخيانة ديالو. هذاك الليلي كشف عليها وخرج لها بشكل مباشر وقال انا خائن للمغرب، وكاينين مسؤولين تا هما خونه اللي ما كيصونوش الثقة اللي كتعطاهم وكيخدموا المصالح ديالهم الخاصة اكثر ما كيخدموا المصالح ديال المواطنين ديال البلاد. المهم هذا بين قوسين وصافي. ف دازت ايام والحقيقة بدات كتبان، يعني انسان كيخرج دابا في شكل مباشر، وكينسى بانه واحد النهار صرح ولا واحد النهار كان كيقدم نشاط اخبار وكيقول الصحراء مغربيه، ودابا بكل وقاحه كتخرج وكتقول لهم دولة الاحتلال هذاك الشيء. شوف، انسان يحترم على المواقف ديالو. الا قلتي واحد الكلمة ديما نفكر الماضي، شنو كنت نقول من قبل وشنو ودابا كنقول. يعني انت عام مع راسك، عام مع القرار ديال نفسك، ملي كتحط راسك في المخدة السي الليلي شنو كتقول؟ ها كتقول انا على حق، عارف راسك كتخربق، وعارف راسك بانك خائن وغتموت موته ديال شي كلب ولا ديال شي حمار، حاشاكم، بدون قيمه، بدون. وتفكر مزيان هاد ال message هذا اللي وصلك، انا عارفه غيوصلك. تفكر مزيان بان الخائن سيلفظه التاريخ الى مزبلة التاريخ. قال على مزيان، سيلفظه التاريخ الى مزبلة التاريخ، حيت انت في اخر المطاف غتموت كلقيط في شوارع فرنسا. اليوم ولا غدا ولا بعدو، واحد النهار غادي غتقول اشنو درت، وغتخلي هادشي اللي درتي وصمة عار في الجبين ديال كل واحد كيحمل اسم ليلي، واخا هما ابرياء من داكشي اللي درتي. واي واحد، يعني اي واحد على الشاكلة ديال ليلي، راه انا بالنسبة لي راه جريمة كبيرة لا تغتفر انك تخون بلادك على وداش؟ على ود مشكلة عندك مع قناة الاولى ولا مع شي ادارة كما بغات تكون. donc حاولت نهضر شوية على جانب من القصة اللي ديال الاحداث اللي جمعتني مع الراضي الليلي خائن وطنه. نتمنى ان ال message يوصل بان البلاد فوق اي واحد وفوق كل اعتبار. المغرب راه حب الانتماء، الوطن ديالنا، التراب ديالنا اللي تربينا فيه. نقدروا نختلفوا مع بزاف الحويجات اللي كنعيشوها، المشاكل اللي كنعيشوها. c'est vrai كاين مشاكل على مستوى الادارات، على الفساد، كاين بزاف الحويجات ما يتقالوا، ولكن هذا لا يعني ان الانسان يخون بلادو. لان كيخون، انا بالنسبة لي اللي كيخون بلادو بحال كيخون امو، بحال بحال. ان الوطن ديالك تقدر يوقع لك اي مشكل كما بغى يكون، ولكن باش تبيع بلادك اصاحبي راه ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. هاد ما يقبلها حتى شي واحد. حنا كنشوفوا دابا غير اللعابه ديال الكره، يعني نهضروا على زياش مثلا. زياش في هولندا الناس نوضت قيامه على ودو، لانه كانوا باغيين يلعب مع المنتخب الهولندي، والسيد رفض، قال لهم لا، غنلعب مع بلادي. ومنه عدد ديال اللعابه المغاربة اللي تربوا برا بثقافة غربية وكلشي، ومع ذلك باقيين متشبتين بلادهم. والامثلة والنماذج كثيرة ديال المغاربة اللي عايشين في اوروبا وعايشين في امريكا واللي عايشين في كندا، ولكن باقي الارتباط الوجداني مع الوطن ديالهم. هذا هو قمة الوفاء اللي كنهضروا عليه. اما واحد غيبيع بلادو، عائلته، خوتو، غيبيعهم كلهم على ود دراهم، حشومه، حشومه. وانا بهذه المناسبة تنقول بانني ندمت على كل لحظة جمعتني مع الليلي، وندمت على اي كلمة قلتها في حقه تضامنا معاه. وكنعتذر كما قلت قبيله، كنعتذر لاي واحد يعني قصته بالمقالات اللي كنت نكتب على الليلي، وتنقول بانه خائن، خائن، خائن.